السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم تلاميذ الأولى بكالوريا. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو تمرين في الدوران، وهذا التمرين مختلف شيئا ما على التمارين اللي شفنا من قبل. التمرين فيه ان بولي دو غورج، يعني واحد البكرة ذات مجريين. المجرى الأول هو هذا، والمجرى الثاني هو هذا، وكل مجرى مرتبط بواحد الخيط، يعني وفي الراس ديال الخيط كاين واحد الجسم اس مفهوم. دونك هنا الشعاع ديال هاد البكرة الصغيرة دونك هو 2.5 سنتيمتر، وبالنسبة للثانية هو الدوبل ديال هذا، دونك غيكون فيه 5 سنتيمتر. البرانسيب شنو هو؟ يعني نفترضوا ان هذا الجسم يعني ثقيل بزاف، دونك غادي ينزل نحو الاسفل. ملي غادي ينزل غادي يعني il va entraîner le mouvement de rotation ديال لا بولي، غادي يدور البكرة نحو اليمين، وهذا غادي يطلع من طبيعة الحال. ولكن العكس، هذا غادي ينزل وهذا غيطلع. هما في التمرين قالوا بلي اس دو، دونك هاد الموفمون دو روتاسيون ديال لا بولي تونتريني بار لا شوت دو سوليد اس دو، يعني هو اللي غادي ينزل وهذا غادي يطلع. ماشي مشكل، حنا نقدروا نفترضوا العكس ونخدموا. علاش؟ لان ما عندناش لي ماس ديال هاد لي كور هادو، دونك سي لا ميم شوز، سوا هذا دار يعني نزل وهذا طلع، سوا هذا نزل وهذا طلع، ماشي مشكل. دونك السؤال الاول هو كالكولي دلتا تيتا. دلتا تيتا حنا عارفين بلي دلتا تيتا سي دو بي فوا ان، هذه علاقة رياضية تنحسبو بها. بحيث انه الا كانت ان هو واحد تور، دونك راه غنديرو هي جوج بي اللي هي دورة وحدة، ولا كانت جوج دورات راه تنديرو هنا ثلاثة، دونك ثلاثة في جوج بي. كانت 4 دورات، دونك اون جينيرال تنديرو جوج بي فوا عدد الدورات، وهنايا جوج بي فوا جوج حيت عطاونا هنايا جوج ديال الدورات، دونك هي 4 بي، 4 بي راديان. وهاد بي تقدر تعوضها بثلاثة في 14 وتحسب. هنا السؤال الثاني، calculer les déplacements x1 x2 des solides x1 x2 respectivement lorsque la poulie fait une rotation d'angle delta θ. نفترضوا حنا الجسم، نفترضوا الجسم اس2 هو اللي غادي يطلع، والجسم اس1 هو اللي غينزل بحال بحال. دونك الا كان لما غدير هاد لابولي في دو تور، هاد الجسم هذا غادي يطلع بواحد المسافة نسميوها اكس واحد ولا اكس جوج، ماشي مشكل. على حسب ما قالوا هنا نمشيو هذا اس واحد غنعطيو اكس واحد، وهادي اس جوج غنعطيو اكس دو. دونك لما غدير هادي دو تور، هاد الجسم هذا غيطلع بواحد المسافة اللي هي اكس دو، هي هادي. كان هنا لما درت البكرة جوج ديال الدورات، هذا غيطلع الفوق بواحد المسافة هي اكس دو. دابا كيفاش غادي نعرفو هادي اكس دو هادي؟ من طبيعة الحال لما يعني غدور هاد البكرة نحو اليمين، هاد الخيط هذا فهو انكستونسيبل، يعني غير مدود. بمعنى يعني الا كان غير مدود زعما الاستيك غادي يتجبد، راه ما هادشي ما غاديش يخدموا لنا العلاقات الرياضيه هنا. دونك راه هما قالوها في التمرين. وهنايا لا ينزلق، نوبليس با سيغ لا غورج دو لا بولي، يعني لا ينزلق. دونك هذيك المسافه اللي غادي تطلع من هنا راه غادي تلوى لينا هنايا في هاد البلاصه، غادي تلوى مفهوم، غادي تلوى مع البكره. لا غورج الثانيه هي هذه غتلوى هنايا بالضبط، هذيك المسافه غتلوى هنا مفهوم. تو سامبلومون غنستعملو العلاقه ديال افصول المنحني يساوي الشعاع مضروبه في دلتا تيتا. دلتا تيتا حنا راه عندنا، دونك دلتا تيتا راه حسبناها في جوج دورات، راه ديجا كالكولي. هنايا بالنسبه للاس، يعني اس شنو هو؟ طول القوس، طول القوس واللي هو الافصول المنحني. دونك حنا داك الخيط اللي غيتلوى هنا راه هو طول القوس، وغادي يتلوى يعني جوج المرات. يعني الدوره الاولى غيتلوى على البكره كلها، ويعاود يتلوى مره ثانيه صافي. دونك حنا نسميوه اس دو، اكس دو اللي هو اس، يعني ديك المسافه، داك الخيط اللي الطول ديال الخيط اللي غيتلوى مع البكره في جوج دورات. دونك هو ار دو فوا، بحيث اننا غنخدمو هادي الشعاع ديالها هو ار دو، دونك ار دو فوا دلتا تيتا. وبالنسبه لاغ دو راه كاين في التمرين هو 2.5 سنتيمتر، وغادي نحولو على المتر غنضربو في 10^-2 فوا دلتا تيتا. دلتا تيتا هي 4 بي. دونك هنايا خرجت لي 0.314 متر، يعني داك الخيط اللي غيتلوى هنايا
راه هو هاد المسافة هي هادي نيت، حيت شكون هداك الخيط اللي تلوى هنا راه هو اللي طلع من هنا، دونك هي المسافة اكس دو، حنا حسبنا اكس دو. لا ميم شوز بالنسبة لاكس واحد، دابا حنا افترضنا هذا غادي يطلع وهذا غيهبط، مفهوم؟ دونك هذا اللي غيهبط. دونك لا كان هنا مثلا ونزل بواحد المسافة اكس، وهاديك المسافة راه هي اللي غادي يعني غادي تحيد من البكرة، بحال التلوات هكا، بحال التحيدات. دونك نفس الطريقة وغنديرو اس يساوي ار فوا دلتا تيتا، وبلاصة اس غنديرو اكس واحد فوا يعني هي ار فوا دلتا تيتا، وبالنسبة ل R1 égale à 2 fois R2, ça fait combien? 5 centimètres, donc 5 fois 10 à la puissance moins 2 fois delta theta c'est 4P. الحساب يعطينا 0.0 عفوا 0.628 متر. Troisième question, établir la relation littérale existant entre les déplacements. سهلة، دونك عندنا x1 تساوي r1 fois delta theta، وعندنا x2 égale à r2 fois delta theta. دلتا تيتا راه نفسها حيت جوج دورات، هي 4 بي، دونك هاد دلتا تيتا راه هي هادي. دونك عندك الاختيار، يا اما تاخد هادي تاخد هادي وتعوضها بإكس واحد على إغ واحد، حيت علاقة رياضية. إلا بغينا نحسبو دلتا تيتا من هنا تنديرو هي إكس واحد على إغ واحد، ولا تاخد هاد دلتا تيتا دير لها إكس جوج على إغ جوج، بحال. أنا شنو درت؟ خليت إكس واحد ها هي و إغ واحد ها هي، وحيدت هاد دلتا تيتا. شنو درت بلاصتها؟ درت بلاصتها هي إكس جوج على إغ جوج، هي إكس جوج على إغ جوج. دونك هادي هي العلاقة الرياضية بيناتهم. دونك لا بغيتي تزيد تعمق شوية غتبدل عندك هنايا إغ جوج، وعندك إغ واحد هي جوج ديال إغ جوج، هاد إغ واحد هادي غدير بلاصتها جوج ديال إغ جوج، مفهوم؟ وغادي تختزل بإغ جوج، دونك غتخرج لك هي إكس واحد تساوي جوج إكس جوج، مفهوم؟ دونك المسافة اللي غيضربها الجسم إس واحد غتساوي الدوبل ديال المسافة اللي غيضربها هاد الجسم هذا، مفهوم؟ إذا هنايا غتعوض إغ واحد غتحيدها ودير بلاصتها جوج إغ جوج، وغتختزل بإغ جوج. إلا بغيتي، إلا مبغيتيش خليها هكا. Établir la relation existante entre les vitesses linéaires du solidus 1 et de solidus 2. دونك حنا عارفين بلي هادي سيتين بولي، دونك هاد البكرة هادي جميع النقاط اللي كاينين فيها راه عندهم نفس السرعة الزاوية، سواء كاينة شي نقطة هنا سواء هنا سواء هنا، أي بلاصة هنا خديناها تتكون عندهم نفس السرعة الزاوية، مفهوم؟ دونك أوميغا واحد تساوي أوميغا دو. غنسيبوزي واحد لو بوان كاين هنايا في هاد لاكورج التانية، واحد لو بوان كاين في هادي، دونك هذا نسميوه هادي واحد ام واحد باغ اكزومبل، هنا ام دو. الوغ أوميغا واحد إيكالا أوميغا دو، حيت أن هاد البكرة كلها جميع النقط ديالها راه عندهم ميم فيتاس أونغيلير، يعني نفس القيمة. إذا أوميغا واحد إيكالا أوميغا دو. وشنو هي أوميغا واحد نورمالمون إلا بغينا نحسبوها تنديرو هي فيتاس لينير مقسوم على الشعاع، في على حيت في تتساوي إغ فوا أوميغا، أوميغا راه هي في على إغ، دونك في واحد على إغ واحد هادي، والأخرى في جوج على إغ جوج. صافي تو سامبلومون حنا لقينا في واحد، من هنا غنجيبو إغ واحد غنجيبوه هنا هي هادي، وغادي نعوضو كذلك، غنعوض هاد إغ واحد جدوى لا غومبلاسي باغ دو إغ دو، وهنا في دو على دونك هادي إغ دو غادي تمشي، دونك غتبقى لنا في دو، وبالتالي غنلقاو بلي إكس واحد تساوي جوج إكس جوج، و في واحد تساوي جوج في جوج. وهذا مكان كاينين تمارين أخرين إن شاء الله غادي نخدموهم، كاين هذا نخدموه، حاولوا تخدموه، هو مقتطف من الفرد، واحد الفرد. كاين كذلك هذا حتى هو فيه هاد لي مو شوية يعني بحال لو مومون دي كوبل موتور، كاين لو مومون هو نيت. إذا كاين شي مصطلحات بحال هادي، montrer que la puissance instantanée de la force F s'exerce à un instant T par P de T égale à T plus B. دونك هنايا فيه شوية ديال الخدمة، هذا خاص بعلوم رياضية، إذا الناس ديال العلوم التجريبية بلا ما تخدمو هذا خاص بالعلوم الرياضية.